السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا بالنسبه للموديل ديال الاس ان بيولوجي سيلولير اللي هو في البيو. عندنا موديل ديال البيولوجي، عندنا فيه دو بارتي. البارتي الاولى اللي غادي نشوف فيها البيولوجي سيلولير، و البارتي الثانيه اللي غادي نشوف فيها الهيستولوجي والامبريولوجي. غادي نبداو بالبارتي الاولى اللي فيها البيولوجي سيلولير ونشوفوا البلان اللي عندنا. البلان اللي عندنا في هذا الموديل غادي نشوف فيه، في اول حاجه غادي نشوفوا واحد الانتروداكسيون، يعني بصفه عامه على لي سيلول. نشوف فيه شي بعض الحوايج على لي سيلول بصفه عامه. من بعد غادي نشوفوا لي كونستيتيون شيميك ديال لا سيلول، يعني المكونات الكيميائيه ديال لا سيلول. من بعدها غادي نشوفوا الممبران بلازميك، ومن بعدها غادي نشوفوا لي يالوبلازم، ومن بعدها لي ريبوزوم، ومن بعدها ريتيكولوم اندوبلازميك، ومن بعدها لاباراي دو غولجي، ومن بعد اللي غادي نشوفوا لي ليزوم، نشوفوا ليزوزوم، ومن بعدهم غادي نشوفوا لي بيروكسيزوم، ومن بعدهم غادي نشوفوا لي ميتوكوندري، وغنشوفوا الكلوروبلاست بالنسبه اللي كيكون عندنا في لي سيلول فيجيتال، واخر حاجه غنشوفوها هي لي نوايو. غادي نبداو بالانتروداكسيون اللي غنشوف فيها دي جينيراليتي على لا سيلول، اللي غنشوفوا معلومات عامه على لا سيلول. اول حاجه غادي نشوفها هي الديفينيسيون. عندنا شنو هي لا سيلول؟ هي سي لا بتيت اونيتي دو ستركتور et de fonction qui constituent les organismes vivants. يعني لا سيلول او الخليه هي اصغر وحده هيكليه كتكون لنا واحد الاورغانيزم فيفون، يعني واحد الكائن حي. بالنسبه عندنا واحد لا تيوري اللي كنهضروا فيها على لوريجين ديال لا سيلول. عندنا تيوري سيلولير اللي تقدمت من طرف ديال فيرشو في سنه 1855، اللي كتقول لنا بلي لا سيلول ما يمكنش تجي من تلقاء نفسها. يعني لا سيلول كتجي من خلال ديفيزيون، يعني من خلال انقسام ديال واحد لا سيلول اللي كانت قبل منها، يعني ما يمكنش تجي سبونطاني. عندنا بالنسبه لا سيلول عندنا كتميز انها عندها واحد سيستيم اوتمون اورغانيزي دو موليكول، يعني عندها واحد سيستيم اللي فيه واحد تنظيم عالي جدا بالنسبه للاورغانيزاسيون ديال لي موليكول. وهاد لي موليكول هما بحال لي بروتيين، لي ليبيد، لي زاسيد نوكليير، بحال لو، بحال لي سيل مينيرو ولي غليسيد، يعني بروتينات وليبيدات، لي زاسيد نوكليي، وعندنا الماء والاملاح المعدنيه ولي غلوسيد. وهاد لورغانيزاسيون اللي كتكون هاد التنظيم اللي كيكون جد عالي كيكون من خلال كيعطينا واحد لي ستركتور اللي كيكونوا تري ديفيني، يعني واحد بالنسبه لهاد لي ستركتور اللي كيكونوا لينا لا سيلول، بحال الريبوزوم، بحال لي ممبران بلازميك، بحال لاباري دو غولجي، يعني بزاف د الحوايج. كاع دوك العضيات اللي كاينين في لا سيلول كتكون عندهم واحد ستركتور ديفيني، فمثلا ما كتلقاهمش متشابهين في شي حاجه. يعني مثلا الريبوزوم فيه لي بروتين ولي زاسيد نوكليير اللي هو الARN ريبوزومات. عندنا الممبران بلازميك فيه لي بروتين ولي ليبيد ولي غلوسيد، يعني الا بدلنا هاد لي ليبيد ولي غلوسيد بلي زاسيد نوكليير غادي نوليو في لي ريبوزوم، ما غاديش نبقاو في الممبران بلازميك. هاد لي ستركتور ديال هاد لا سيلول
capable d'utiliser la matière et l'énergie du milieu environnement. يعني قادرين على استعمال المادة العضوية والطاقة اللي كاينة في المحيط ديالهم. وهاد الاستعمال ديال الانرجي وهاد لا ماتير كيكون من خلال واحد العمليات اللي هي ميتابوليزم. التفاعلات بحال انا هاد الميتابوليزم كتنقسم لينا لزوج رياكسيون، يا اما دي رياكسيون انابوليك او لا دي رياكسيون كاتابوليك. بالنسبه لي رياكسيون انابوليك كتكون فيهم لا سينتيز ديال لا ماتير وديال الانرجي، يعني كتكون فيهم انتاج ديال الماده والطاقه. اما بالنسبه للكاتابوليزم كتكون في الاكس، كتكون فيها ديغراداسيون، يعني كيتم تهديم ديال الطاقه وديال الماده العضويه من خلال في الفتره ديال الاستعمال ديالهم. كنتيجه لهاد لي رياكسيون عندنا هاد لو سيستيم هذا كيولي قادر، هاد لو سيستيم هذا كيولي قادر انه يتديفلوبا، يعني يتطور سو برودوي، يعني يتكاثر وينتج. يعني هاد لي سيلول كيوليو قادرين على انهم يتكاثروا دادابتي، يعني تأقلموا مع لي كونديسيون دو لونفيرونمون اللي كيعيشوا فيه، يعني يتأقلموا مع يعني قادرين انهم يتأقلموا مع الظروف ديال المحيط ديالهم. ثاني نقطه غادي نشوفوها هي لورغانيزاسيون جينيرال ديال لا سيلول. فهاد لورغانيزاسيون اللي كتختلف على حساب واش لا سيلول واش بروكاريوت ولا سيلول اوكاريوت ولا فيروس. غادي نبداو بسيلول اوكاريوت. فمثلا بالنسبه لا سيلول بروكاريوت اللي هي سيلول انوايو نون اورغانيزي، كنقولوا خليه غير حقيقيه النواه، اللي كتميز بالابسونس ديال لي ميتوكوندري، ما كيكونش فيها لي الميتوكوندري، ما كيكونش فيها الريتيوليوم اندوبلازميك، ما كتكونش فيها لاباري دو كولجي، ما كيكونش فيها لي فيزيكول اللي هما ليزوزوم ودي ستركتور اخرين. بالنسبه لهاد لي بروكاريوت كي ريغروب لنا لي بكتيري ولي سيانوبكتيريا، يعني كيضموا لينا البكتيريا ولي سيانوبكتيريا. هما دي سيلول، يعني خلايا اللي كيكون عندهم الديمونسيون ديالهم فيبل، يعني القطر ديالهم صغير من 1 حتى لبعض الميكرومترات، يعني ما كيفوتوهمش. كتكون سامبل اورغانيزاسيون، يعني البنيه ديالها كتكون سامبل وبسيطه، اللي كتكون عباره على واحد الباروا تريس اللي كيكون لتحت منه واحد الممبران بلازميك اللي كيكون داير على كومبارتيمون واحد، يعني ما كيكونش كل ستركتور كتكون عندها واحد الممبران اللي داير عليها كيف ما غادي نشوفوا في لي سيلول اوكاريوت. هنا كيكون ممبران بلازميك واحد كيجمع لنا في كومبارتيمون واحد، كيجمع لنا لا دي ان لا ار ان ولي زونزيم ولي ريبوزوم. وكاين كتميز ايضا بالديفيزيون سامبل، كيكون عندها قسم بسيط اللي هو البيبارتيسيون، يعني كتكون عندنا واحد لا سيلول كتنقسم كتعطينا دو سيلول كتنقسم عاوتاني وحده منهم دو سيلول وبحال هكا غادي، يعني كل خليه كتعطينا زوج الخلايا وكتعاود تنقسم وكتعطينا زوج الخلايا اخرين، واللي كيكون غابيد يعني كيكون سريع. فمثلا لي بكتيري كينقسموا لينا كل 20 دقيقه،
يعني في 11 ساعة كيعطيونا 4 المليار ديال لي بكتيري، يعني 4 المليار ديال لي سيلول في كل 11 دقيقة، في كل 11 ساعة. وعاوتاني عندنا ملاحظة أخرى اللي هي il faut distinguer entre une bactérie pathogène et une bactérie non pathogène. يعني عندنا دي سيلول بكتيري اللي كيكونوا ممرضين، يعني ما مزيانينش مثلا الانسان، وكاينين دي بكتيري اللي غير ممرضين، يعني اللي كيكونوا ما كيتسببوا حتى شي مرض بالنسبه للانسان، وممكن يكونوا ايضا ضروريين في بعض الحالات اولا كيكونوا صحيين. بالنسبه لي بروكاريوت عندهم واحد لا ستركتور ريلاتيفمون سامبل، يعني عندهم واحد البنيه اللي بسيطه جدا. عندنا هنايا بعض الامثله ديال هاد لي ستركتور، عندنا بحال هاد المثال هذا اللي كيتسمى سبيرولوم، عندنا هاد المثال هذا هو بحال هذا ولكن هنايا كيولي سبير اكثر كتسمى اسبيروشيت. عندنا هنا مثال اخر ديال انابينيا اللي كيكون عند لي سيانوباكتيري اللي كيكون على هاد الشكل هذا بحال دي باسيل، ولكن هما بحال فيكسيف وحده. هنا عندنا مثال اخر ديال لي ستافيلوكوكوس كيكون على شكل دائره. عندنا هنا دي باسيلوس، هذه لارج باسيلوس. وهنا عندنا مثال ديال إشيريشيا كولي. وعندنا بعض الامثله الاخرين، هنا خدينا غير 6 الامثله، باقي امثله اخرى ديال هاد البنيات، لكن هنا خدينا غير 6. هنا عندنا واحد لا ستركتور شيماتيك ديال إشريشيا كولي باش نشوفوا لا ستركتور ديالها كيفاش دايره. عندنا كتكون هكا، هذه كتسمى اون كابسول، هاد الخلانيه هذه كتسمى كابسول اللي كيكون فيها كتكون مقاده من واحد الباغوا اللي كينتابع واحد الممبران بلازميك، كيكونوا فيها هنا دي فلاجيل، وكيكونوا هنايا هاد لي بيلي كيكونوا صغار بحال لي فلاجيل ولكن هما صغيورين. وعندنا هنا داخل لي ريبوزوم، وهنا عندنا لاجيون نوكليير اللي هو لا دي ان ديال هاد لا باكتيريا. كيف ما كتشوفوا كتكون لا ستركتور ديالهم بسيطه و سامبل.